طيب هي الإصابة وصلت لإيه؟ من المؤكد إن إصابة الونش وصلت يا مساء الفل على احلى جماهير في الدنيا، يا رب يكون الجميع بخير وفي احسن حال. طبعا مباراه الزمالك امام الاسماعيلي كان فيها حاجات زعلتنا كتير قوي، اولهم طبعا النتيجه وهزيمه الزمالك امام الاسماعيلي، مرورا بقى بشكل الزمالك ومستوى اللعيبه وحاجات كتير قوي زعلتنا في المباراه دي. لكن اهم ما زعلنا في المباراه هي اصابه الونش. اكتر حاجه وجعت قلوب الزملكاويه هي اصابه الونش، وده لان الونش من اللعيبه اللي ما يختلفش عليها اتنين، من اللعيبه المحبوبه داخل الملعب وخارج الملعب. يعني حتى الاهلاويه نفسهم لو سالتهم على الونش كل الناس هتقول لك فيه اشعار. عشان كده قطاع كبير جدا زعل على اصابه الونش. طيب هي الاصابه وصلت لايه؟ من المؤكد ان اصابه الونش وصلت لاشتباه في قطع في الرباط الصليبي. للاسف طبعا ده الواقع، والف مليون سلامه عليك يا ونش، والله وجعت قلوبنا. الناس كلها متضايقه على اصابه الونش يمكن اكتر من هزيمه الزمالك، وطبعا بنسبه كبيره فتره غيابه هتطول. انما الونش من اللعيبه زي ما بقول لكم اللعيبه المحترمه اللي هتقدر باذن الله تتخطى الفتره دي، وهيرجع تاني اقوى من الاول، وهيرجع تاني الونش اللي كلنا عارفينه. الحاجة التانية بقى اللي حابب اتكلم عنها هي الكابتن احمد حسام ميدو. احمد حسام ميدو بصراحة بيحاول على قد ما يقدر بقدر المستطاع ان هو يدافع عن الزمالك ويقف في ظهر الزمالك ويحاول يعمل كل حاجة بيقدر عليها. هتقول لي بقى اصل هي مصالح وان هي لعبة مصالح وهو مستني حاجة في النادي، بس برضه في الاخر هو اللي ظاهر في الصورة وهو اللي بيحاول يعمل اي حاجة لجماهير نادي الزمالك. واكتر حاجة عجباني فيه بصراحة ان هو دايما بيوجه كلامه لجماهير نادي الزمالك، بيحاول يطمنهم، بيحاول يحسسهم بالامان، لان طبعا اللي احنا شايفينه طبعا الدنيا مظلمه خالص، بعكس مثلا ناس تانية ممكن يبقى فيه اشاعات وكلام رخم وكلام بيتقال ومحدش بيطلع يتكلم وبيهمهمش خالص جماهير النادي. فانا حابب اشكر الكابتن احمد حسام ميدو، وحابب برضو اوجه رساله لكل ابناء النادي اللي كانت زمان بتقول اصل احنا مش عايزين نقرب من النادي عشان كان فيها واحد بيشتمنا وبيعملنا والكلام ده كله. اهو اللي كان بيعمل كل ده مشي، ورونا دوركم، ورونا هتعملوا ايه. فين ابناء النادي؟ فين الناس اللي رايحه تدافع عن النادي بدون مقابل؟ دلوقتي وقتكم، لو مش هتعملوا حاجه دلوقتي محدش هيفتكركم بعدين. سلام.